put her in the tank. لا رامز. أستاذ رامز. أستاذ رامز. أمريني يا غالي. بتعمل فيها إيه؟ Open the water. طب إيه يعني؟ خلي بالك المية دي مش لوحديها. حب الكابوريا؟ لا. حب الاستاكوزا؟ لا. هم قالوا لي إن هم بيحبوكي. بصي في الوضع ده ممكن تغنلنا إيه؟ رامز وربنا. أحب اتنين سوا يا هناء يا حبهم. لا يا رامز. أوكي. لازم تاخدي وجبك كله مرة واحدة. بقى كده كتير وربنا. أوعي تقولي كده. انت حبيبتي يا بوسو. رامز ده بخاف بجد. من ايه روحي؟ والمصحف بخاف بجد. يا رامز ما تستهبلش بقى. غني يا رامز. ما بحبش كده. احب اتنين سوا. ها يلا. بحب اتنين سوا يا انا يا في حبهم. انا بحبش المرأة الضعيفة اللي بتنخاض. كان لازم تثبتي على موقفي. والله يا رامز ما تستهبلش. خسرت كتير يا بوسو. يا رامز خسرت كتير. مش هينفع كده يا جماعة. خسرت كتير يا بوسي. لا فكني. خسرت كتير يا رامز. خسرت كتير. خسرت كتير يا بوسي. خسرت كتير يا عم. ما تهزرش. ما تهزرش يا عمي. واضح ان واحدة مش كفاية يا عم بقى. لا يا رامز ما تهزرش. بوتر اب. اوكي يا بوسي. استغفر الله العظيم يا رب. اوكي يا بوسي. اخر محاولة يا بوسي. مرحلة العقاب. Put her down. اخر مرحلة. وبصي لي كده ليه؟ البصة دي مش عاجباني. ما تستهبلش. استاذ. ما تستهبلش يا رامز. استاذ رامز. يا عم بقى. أستاذ رامز يا جدعان وربنا هخرب الدنيا. أستاذ رامز. لا يا جماعة. إيه اللي حصل؟ بس يا عم ده ما فيهوش هزار. لا يا جماعة أنا مضطر دلوقتي. عايز أقول لكم على حاجة. أي حد يا جماعة عنده مشكلة مع الست دي المفروض يجيب لها تعبان عشان خلاص خلاص ضيعت لها الفخرة. حبيبتي اقسم بالله حبيبتي اقسم بالله حبيبتي. بص بص قولي لي سامحتك يا رامز. انت عايز بعد اللي انت عملته فيا؟ لا خلاص بقى. ما بص انا سبت التعبان. فاكر التعبان ده؟ عارفه التعبان ده كان ايه؟ ده كان ايام بلاوي سودا. بس انت عشان غاليه والله العظيم. سامحتك. ما واضح ان انا غاليه. اقسم بالله غاليه. سامحتك يا رامز. سامحتك يا رامز. حبيبتي اسفه جامده يا جماعه. فكني يا رامز.